ها؟ 93. ها، صغيرة بعدك. لا، انا 87. بس يعني اكو هيك شيء يعني؟ اي، كنا نبيع نعالاتنا على مود نجيب به الموطه جامد. عجيب. ما تشوفين انا متعلمة حافي، يعني انا هنا ببغداد شو استحي من الوالد البس نعالات، لو مو عيب من الناس. بس يمكن ما تلبسين عالي. ها؟ ما تلبسين عالي هيك شيء. احب الناس، اي. اي. طبعا بنزنوبه كلش ناعمه، كلش ناعمه، يعني متوقعتها هيجي شيء ما كنت صغيرونه. ما راكضه ورا العطاره بتي. لا والله ما حصل لي الشرف. بنات، ما راكضه ورا العطار، انا كنت اركض ورا العطار يوميا، اذا كلش ماكو بوق قدر من المطبخ. لا. عفسي. صدق؟ ممكن قدر من المطبخ نعفسه ونروح نطيل العطار نجيب بيه موطه. موطه هذا جامد يجي يبدل بالفافون. ايه. بالخبز اليابس اللمة. شوفي يا هي والله مسويه مثل سوايتي، سولفولي يا هي من كان مسويه نفس سوايتي، يا هي ماكو هنا وحده منو الجريئة تقول هاي. شوفوا هواية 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 بايقات قدوره. والله؟ اي، بايقات قدوره فافون يبيعون هالعطار يجيب الموطه. كلها كاتبه انا. يعني هواية. كنا شو نسوي؟ نعفس القدر، نشوف يا قدر ناسينا هن كل شوي معفس ما حد يريده. ايه؟ عازلين على صفحة، يسوون بي بيض، يفورون بي ماي، نعفسه ونطي للعطار يعطينا بموطه، شعر بنات جامد. والله يا الله. اذا كلش ما حصلنا ناخذ الخبزات اليابسات. يعني اذا هسه اني اذا يجينا رجل زنقين وهاي ستر الرجل ما بيها شيء، بس مو يجيش فقريات، يعني واحد يظل على فقر احسن، ليش ياخذ له واحد فقر؟ زين انت ما تؤمنين بمقولة خذوهم فقراء يرزقكم الله؟ يعني انا اخذه فوق انا فقر واخذ واحد فقور، شو اسوي؟ شو مدريك احتمال على عينك الله يرزقك. عود احتمال خي، احنا وش ضال بالعمر؟ ترى عمره 38 بعد شو ضال بالعمر وتاني الاحتمالات؟ ما ظلت كم سنة من حياتي. زين اليوم يتقدم لك شخص يقول لك زينب اني اموت عليك، كل اللي تريدي اسوي لك اياه. ايه؟ والحب، الحب العذري الحقيقي. الحب العذري اذا يقعدك ببيت حلو. ما عنده، يقول لك ما عنده اظل على خرابتي خي. زين ورا السمك تاكلي تشربين شاي؟ اي ورا السمك اشرب شاي. لازم شاي. اي. باكر ما عندي شي اكل شانك. باكر راح تسوين شانك؟ اقول لك انا رجلي ريتني ظلن بيض ليش؟ لبسي جواريب. هاي قالت لي بالصالون قال لي لبسي علاليق. لبسي جواريب. ما عندي جواريب؟ ما عندي جواريب. صدق؟ انا مو من اجي هنا رجلي يصيرن بيض، من امشي لغادي يصير رجلي ملح وسود. مو انت تمشين يمكن حافي. حافي، متعلمة حافي. لا. صدقيني انا من كنت صغيرونه كنت اركض ورا العطار اقطع نعالي واروح ابيع انا اجيب بي موطه. تذكرين؟ والله العظيم كرم طار الله كنت اقطع نعالي راح اجيب بيه موطه. ما اي يلا يلا هيك. طبعا على فكرة زنوبه كلش نعومة حبيبتي. اخذتوا لنا صور؟ اليوم تلقين روحك منشورة بالتيك توك هيك والله بعد لقطات. اخذتوا لنا صور؟